السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم البحر الثاني عن البحر المتقارب، وبدنا نشوف كيف بدنا نميز، كونه أخذنا البحر الوافر، وكيف بدنا نميز لما يصير في بحرين مع بعض، مش البحرين هذول البحرين اللي اختصر. اوكي كمل. المهم تيجي على مفتاح هذا البحر، والمفتاح في قمة الجمال واللحن في قمة الجمال. مفتاح البحر المتقارب يقول: عن المتقارب قال الخليل فعول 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 فعول. عن المتقارب قال الخليل فعول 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 فعول. الموضوع في قمة الجمال، هيك بتحسه راقي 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 جدا هذا البيت، وراقي جدا هذا اللحن. تمام. يعني لو جينا على سأحمل روحي على راحتي وألقي بها في مهاوي الردى، بتصير سأحمل روحي على راحتي وألقي بها في مهاوي الردى، فإما حياة تسر الصديق وإما ممات يغيظ العدا، ونفس الشريف لها غايتان: ورود المنايا أو نيل المنى. شكرا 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 جمهوري العزيز، انتظرونا في ألبومات قادمة. القصة عزيزي الطالب أنه والله بدنا نوقف مع هذه الأبيات اللي أنا أنشدتها قبل قليل، نوقف معها وقفة بسيطة جدا ونشوف المعاني والنفس التي يتحدث بها الشاعر. بقول لك: سأحمل روحي على راحتي، بدي أحمل روحي على كفوفي، تعبير مجازي. وألقي بها في مهاوي الردى، بدي ألقي في هذه الروح في كل المصاعب ومتاعب الحياة. فإما حياة تسر الصديق، يعني يا بعيش حياة وتسرني وتسر صديقي، يا إما ممات يغيظ عدوي. طلع كيف صديقك إذا كانت حياتك جميلة سيسر سيفرح، ومماتك إذا كان جميل، إذا أنت استشهدت العدو طبعا دي يغضب. ليش يستشهد؟ إحنا ما بدنا يستشهد، بدنا يموت على فراشه زيه زي أي دابة. تمام، زيه زي البعير. يعني قول سيدنا خالد بن وليد لما جاء يموت، لأنه سيدنا خالد بن وليد معروف قائد عسكري، حتى الدقيقة هاي ما شفناش مثله إحنا. تمام. هذا القائد العسكري مات وين؟ مات على فراشه. تخيل سيدنا خالد بن وليد الذي خاض كل غمار الحروب، ويعني تعثر في الحروب ويدخل من قتام في قتام على قول المتنبي. تمام، والمعروف عنه بقيادته العسكرية مات على فراشه. تمام، فبقول لك: فإما حياة تسر الصديق وإما ممات يغيظ العدا. شوف نفس الشريف شو بدها: ونفس الشريف لها غايتان: ورود المنايا ونيل المنى. يا إما أنا بموت أو بنال المنى. شو هو المنى اللي أنا بتمناه؟ يا بموت يا إما بوصل للي بدي إياه. يا إخوان الأبيات في قمة الإيجابية طبعا. تمام، في قمة العزم، هيك تثير في نفسك حربا، تشعل في نارك في داخلك نارا، تشعل في ذاتك لهيبا. أريد أن أصل، بس إن شاء الله إنكم حتوصلوا. الآن المتقارب يا أخوي العزيز، بتشوف أنه في تفعيلة فعول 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 وفعول في النهاية. إذا أجينا نقطع فعول تجد أنها تقطيعها زي هيك: فعول. هذا تقطيع عادي جدا، إنه إحنا ما سويناش إشي. الآن يتفرع من فعول 3 تفعيلات: فعول وفعول باللام الساكنة وفعو. يعني بمعنى أول مرة حذفنا النون وكتبنا فعول مرتين، ثاني مرة حذفنا لون كاملة صفت معاي فعو. إذا أنت نسيت في الامتحان احذف النون بتصير فعول، احذف لون بتصير فعو، وتأكد إنه فعول تتكرر مرتين في الصور الفرعية. إذا أردت إني أقطع فعوله فبده يطلع معي تقطيعها كالآتي:
فعول، صح ولا لا؟ صحيح 100%. وفعول بدها تصير دقيقة شوي أستاذ، أنت ما أعطيتنا إنه إذا جاء حرف ساكن لحاله. أنا هيني فعو، الآن العين واللام الواو عفوا راحوا مع بعض، ظلت اللام لحالها واللام ساكنة. يعني لو كانت متحركة أنا بحطها قصير مش مشكلة، بس هي ساكنة إيش أحطها؟ بقول لك نزلها سكون زي ما هي. يعني هاي فقط بنشوفها في المتقارب بس. تمام. فعو كيف تقطيعها؟ نقطعها باللون الأسود. تمام. فعو سهل جدا تقطيعها. طيب أنا الآن عرفت التفعيلات وصارت التفعيلات أمامي. كيف أميز التام عن المجزوء؟ إحنا يا أخوان أخذنا طريقة بسيطة جدا إنه كيف أعرف التام والمجزوء. يعني أنا قطعت بيت وعرفت إنه هذا البيت متقارب وطلعت التفعيلات. كيف أعرف إنه متقارب تام ولا مجزوء المتقارب؟ عد التفعيلات، لقيتهم كم واحدة في المفتاح؟ 1 2 3 4. قلنا المفتاح الصورة لشو؟ للتام. إذا التام يكون 4 تفعيلات في الشطر الأول زائد 4 تفعيلات في الشطر الثاني، بما يساوي 8 تفعيلات في الشطرين. طيب المجزوء المتقارب بننقص 1 نقص 1 بصير 3 تفعيلات في الشطر الأول زائد 3 تفعيلات في الشطر الثاني، بيطلع معانا 6 تفعيلات في البيت كامل. إذا لقيت أنت في البيت 8 تفعيلات تحكي عنه تام، وإذا لقيت في البيت 6 تفعيلات تحكي عنه مجزوء. طيب لنفترض انه السؤال دائرة وانت فقط محتاج، يعني انت حابب تختصر على نفسك وقت والسؤال دائرة فقط، يلا بسرعة بده اسم البحر، بتقطع فقط الشطر، واذا لقيت الشطر الاول 4 فبتحكي تام، لقيت الشطر الاول 3 بتحكي مجزوء. الموضوع سهل جدا. الان طيب يا استاذ انا قطعت وعين الله علي، كيف اميز بينه وبين الوافر؟ ما انت اعطيتنا الوافر معلم، بدك تخششنا بالحيط هسه. لا تعال اقول لك طريقة الكشف. اولا أول إشي بدك تعمله تأكد من الوافر، تأكد إنه مش وافر. طيب هسا بنشوف، تأكد من الوافر، لازم ما يكون وافر. طيب إحنا شو أخذنا قاعدة الوافر؟ فاكر ولا مش فاكر؟ الوافر لما أخذنا قلنا إنه السابع بيكون طويل، إذا كان السابع طويل يعني وافر، أو السابع زائد الثامن إنهم يكونوا قصير. هذا الحكي إحنا أخذناه وين؟ أخذناه في تمييز البحر الوافر، يعني بمعنى انه راح نلاقي نتيجة غير هذه النتيجة، فلذلك حنحكي عنه غير مش وافر. طيب ثاني نقطة ايش بعمل؟ بروح المقطع الرابع، بروح عند المقطع الرابع، بلقى المقطع الرابع قصير. نفهم هسه، بفهمك وتستعجلش، هسه بفهمك ولا تستعجل. نفصل هذول على اساس انهم تبعات البحر الوافر. هون هذول الوافر صح؟ طيب تعال هون الآن نقطع. خلص انتهى موضوع انك انت تعطيني المادة النظرية، وانا مش متعود اخذ نظري بقدر ما انا متعود اخذ عملي. نفوت. كبير على النفس هذا العفاء وصعب على القلب هذا الهمود. طيب تعال الآن على ايش بنسوي احنا دائما قبل ما نقطع؟ بنجهز البيت. جهز لي البيت. هون في شدة وفي قبلها ال التعريف، ال التعريف رايحة، في قبل ال التعريف ألف ال التعريف رايحة اللي قبل هاي، يعني هذول الثلاث رايحات. والنون هاي بتنفك لنونتين، واحدة ساكنة والثانية متحركة. هذا تنساش انه فيها ألف هنا. طيب ال التعريف اللي في العفاء العين متحركة مش مضاعفة، بحذف فقط الألف. وصعب هون في تنوين، طبعا في بكبير تنوين برضو بصير نون، يعني التنوين اللي هون بصير نون. طيب امشي على القلب اللي هون شو مالها؟ القاف فيها متحركة مش مضاعفة، بحذف الألف بس. طب في كمان ألف هون بحذفها، تمام؟ بحذفها، بنساش إنه في كمان ألف هون. طيب ماشي، هون شو في التعريف، احذف الألف بس. طلع أنا جهزت البيت قبل ما أقطعه عشان أسهل على نفسي عملية التقطيع. قطع على الآن ك بي رن ع لن، من اللام للنون نطينا لأنه الألف هاي كل اللي في النص هذا رايح. ع لن نفسي ها ونسينا نحذف الألف اللي هون لأنه احنا أي ألف قبل ال التعريف ما رايحة. ها ذل ذل ع فا أو. شكرا إلك. الشطر الثاني افصل لي طبعا هيك. وصعب ع لل قلبي
ذل برضو الألف اللي هو الرايحة، ها ذل هو مو، والدال ساكنة بتنزل لحالها زي هيك. بكل بساطة وأريحية، أنا ما جبت إشي من عندي. كويس كويس. تعال الآن نشوف كيف بدنا نميز. أنا متعود دائما بروح عند المقطع السابع بعد 1 2 3 4 5 6 7. 7 شو جاية؟ قصيرة. طيب 8 طويلة. لا استنى، هذا مش وافر. أنا عشان يكون وافر لازم 7 و8 قصيرات، أو 7 طويلة. لا 7 قصير و8 طويل، إذا مش وافر. بما إنه مش وافر بروح على المقطع الرابع. 1 2 3 4 شو جاية؟ 4 قصير. خلص على السريع بحكي له هذا يا حج يا غالي اسمه متقارب. اسمه ايش؟ متقارب. يا الله ما اسهل القاعدة يا استاذ. والله سهلة. والمتقارب في شغلة مش موجودة في الوافر، انك انت بتقدر تمشي على تقطيع نمط. يعني نمط كيف؟ تفصل ثلاثات. تيجي من البداية هاي 1 2 3 تفصلهم، 1 2 3 بتفصلهم، 1 2 3 بتفصلهم، برضو نفس الطريقة. طيب الآن لو سألتك سؤال هو تام ولا مش تام، بتقول لي أنا فصلت التفعيلات بعدهم 1 2 3 4، 1 2 3 4، 4 ب4 8، يعني هذا إيش؟ متقارب تام. هاي طلعت اسم البحر ولسه ما طلعت التفعيلات. بما إني حكيت عنه متقارب، أوعك دير بالك، بلحقك بموتك بكسرك إذا بتنسى هذه المعلومة، أنه المتقارب، اكتبها عندك، لا يجوز إشباع النهايات الأشطر في المتقارب إلا إذا كان نفس الحرف. يعني لازم هذا هون يكون نفس الحرف هذا عشان أقدر أشبع. طب هون نفس الحرف؟ لا. طب أنا مشبع؟ هيني مشبع. إذا شو بحول هاي لقصير؟ نعيد المعلومة. إحنا متعودين في نهاية كل شطر شو بنسوي؟ بنشبع. يعني الهمزة هاي بنشبعها، الحركة تبعتها بتصير أو. تمام تمام. في المتقارب بما اني بحكي متقارب فممنوع تشبع الا اذا كانوا الحرفين نفس الاشي. لازم يكونوا الحرفين نفس الاشي، لكن هذا مش نفس الاشي فبروح بحول هاي هيك. حولتها. اكتب لي اسماء التفعيلات. هاي فعول، هاي اسمها فعول برضو، هاي فعول، هاي فعول. شوف تعرف لو خليتها بتصير فعول فهذا غلط. هاي فعول وبتكمل للآخر، وهاي فعول طلع كلن تكرار. هاي فعول. طيب وهاي شو اسمها؟ هاي فعول. تكتب هيك وبتحط سكون على اللام، بتحط سكون على اللام. من أسهل وأبسط البحور تماما. بنقطع هذا البيت وبنقول بسم الله. يلا. سا أح مي لو روحي ع لا را ح تي. افصل لي هاي هيك. يلا. و ألقي بها في ما ها. تمام. تعال هون ايش في هون؟ التعريف وراها شدة، احذف ال التعريف، وفي قبل ال التعريف ياء، وانا قايل لك قبل ال التعريف ياء او قبل ال التعريف الف، احذف الالف او الياء. اذا الياء هاي رايحة كمان. الله معك. طيب وفك الراء لثنتين، هاي فكناهم، واحدة ساكنة واحدة متحركة. فأنا ما ها هي ها، بدي أروح من الواو للراء. كيف بدها تصير نطقها يا أستاذ؟ سأحمل روحي على راحتي وألقي بها في مهاور. مهاور. ما ها ور. إذا هاي ور. يلا هاي ور. ما ور را دا. شكرا إلك. يلا بشكل سريع خلينا نشوف. 1 2 3 4 5 6 7. 7 قصير و8 طويل، إذا مش وافر. بروح على الرابع بلقى الرابع قصير، إذا بحكي له عن هذا متقارب. وأنا المتقارب بتعامل معاه بسهولة. يعني كيف؟ يعني بفصل ثلاثات. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. بعد التفعيلات 1 2 3 4 1 2 3 4. إذا متقارب تام. باجي بتأكد من النهايات. لا هي حرف ساكن وهون حرف ساكن، فيعني ما فيش إشباع أصلا، فخلص اتركهم زي ما هم. لكن هون عشانه متحرك لازم أتأكد. طيب الآن اكتب التفعيلات. هاي اسمها فعول، هاي اسمها فعول، هاي اسمها فعول، هاي الزغنونة اسمها فعو، هاي فعول، هاي اسمها فعول برضو،
هاي فعول برضو، وهاي الصغيرة اسمها إيش؟ فعو. من أبسط وأسهل الأبيات والبحور على الإطلاق. قضى الله بالحب لي فصبرا على ما قضى. يلا يا أخوي نقطع. تعال هون التعريف صح؟ طيب وهون ألف شو بصير؟ باي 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 باي. ضل من الضاد إلى اللام التي في الله، وكلمة الله فيها لامتين، لام ساكنة ولام متحركة. واللام الثانية بعدها ألف، تنساش الألف اللي في كلمة الله، حكينا عنه أنا كلمة الله يوجد فيها ألف في الوسط هون بعد اللام الثانية. ضل الله ليش الألف بتنحذف؟ هاي الحاء متحركة فاللام بتضل موجودة. قاضى الله بالحب، باءتين يلا، واحدة ساكنة والثانية متحركة. قضى الله بالحب لي، هاي لي مع بعض طبعا، صح ولا لا؟ صح. طيب صبرا لا ما قضى. والله العظيم سهل. يلا أشوف، عد 1 2 3 4 5 6 7. 7 قصير و8 طويل، مش وافر. بروح على المقطع الرابع بلقاه قصير، فبحكي له إنه هذا متقارب. بما إنه متقارب فبفصل شو؟ بفصله ثلاثات. يلا نفصل ثلاثات، 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. هاي طلعن معي كم تفعيل في كل شطر؟ 1 2 3 1 2 3. فإذا 6. إذا متقارب مجزوء. تمام. بروح بطلع على النهايات ساكنة فما في عندي مشكلة، لكن أنا بصير عندي مشكلة إذا كان الحرف الأخير في الشطر متحرك. هنا ساكنين، هذه الألف ساكنة وهي الياء ساكنة، خلاص. هاي اسمها فعول، هاي فعول، هاي فعو، هاي فعول، هاي فعول، هاي فعو. ونيجي على البيت الأخير، بعدها بيكون معاكم واجب تقطيع أسئلة الدرس اللي في الكتاب. تمام. يمطلونا، هاي ويمطلونا. ليش يا أستاذي قلت لك إذا في التعريف قبل هاي الياء صح، الفاء هون طبعا يعني اعتبر في مكتوبة هيك، في الياء هون التعريف، الألف رايحة والياء رايحة، فعندي فاء للام ها و. سهل جدا. يمطلنا في الهواء، نص رغ مل. ليش؟ الألف رايحة من الميم لللام، مل ما لل هيها مع بعض. بنشوف الآن، عد 1 2 3 4 5 6 7. 7 قصير و8 طويل، مش وافر. إذا بدنا نشوف الرابع بيطلع معانا قصير. تمام، يعني هذا البحر متقارب. طيب أنا المتقارب كيف بفصله؟ بفصله ثلاثات من اليمين، 1 2 3 1 2 3، وهون نفصل ثلاثات من اليمين، فبيطلع معاي سريعا جدا كم تفعيلة؟ 6، بمعنى أنه متقارب مجزوء. متقارب مجزوء. فبروح شو بعمل؟ بكتب له التفعيلات. هاي اسمها فعول، هاي اسمها فعول، اوعك تخربط، اسمها فعول. وهاي اسمها فعو، وهاي فعول، وهاي فعول، وهاي فعو. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. هذا هيك بتكون انت بإذن الله تعالى. هي الشغلة، تعرف تمرين ظلك حل أمورك طيبة، بتحل وبتبعت لي، بتحل وبتبعت لي. أستاذي في ناس بتقول لك أنا مش عارف يا أستاذ، إنه مثلا أنت يا أستاذ بتحل أسئلة كتاب اللي موجودات بالدوسية، يعني في أسئلة محلولات بالدوسية تبعتك، وفي أسئلة مش محلولات. شو بدك تسوي؟ أنا في بالي مخطط معين. يعني إحنا الآن قاطعين لعند البحر المتقارب. تخيل في ناس لحد الآن مش فاتحة المادة، في ناس متأخرة جدا في المدارس، في ناس متأخرة جدا مع أساتذتها بالبطاقات، في ناس متأخرة جدا مع أساتذتها بالمراكز. أنا لا،
انا الان بالبحر المتقارب ومخلص معكم الوحده الرابعه، ضايل علي وحده وبحر واحد بختم فصل اول بالكامل. طب معانا وقت، شو بدنا نسوي؟ تعال الاسئله ما حلتهمش، اترك لي اياهم. نرجع بنعمل ختمه باذن الله، ختمه حل اسئله الدروس كامله. نمشي بالكتاب بالبدايه بنحل الاسئله، بس شو وظيفتنا؟ حل اسئله. طب هاي شو بستفيد منها؟ بتعمل لي مراجعه للمعلومات. طيب يا استاذي برضو ما بنروح بنحل اسئله الدوسيه، يعني هي ختمه ثالثه. طلع كيف الختمه الاولى معي، الختمه الثانيه اسئله الدرس، الختمه الثالثه اسئله الدوسيه، واذا في النهايه مراجعه. شوف ما احلى الموضوع وما ابسطه، انت بتطلع من الماده ملك ملك ملك. انا رايح على اصعب امتحان، اعطيني اصعب امتحان، ما عندي مشكله. انا الماده الاستاذ ختم لي اياها 3 مرات وانت حتختمها المره الرابعه. يا زلمه مين خاتم ماده 4 مرات ما بده يجيب 200؟ مين هذا؟ اعطيني واحد في الاردن، اعطيني واحد في البشريه يختم ماده 4 مرات وما يفلت. خاوه الفل، خاوه. فلذلك ولهيك ولذاك بدنا 200 باذن الله تعالى. اذا انت كنت من طلاب هذه الحصه يعني ان شاء الله حتكون على جماعه اليوتيوب، لذلك خليك متابعني ويعطيكم العافيه. تنسوش الواجب حل اسئله الدرس، حتى لو انك مش ماخذ بطاقتي ابعت لي اياه بشوف لك اياه. السلام عليكم.